التنس اللبناني هالموسم على LBCI وال LDC. نقل مباشر لكل الدورات، أهم اللحظات، ردات الفعل، في منافسة، تركيز وسرعة. كأس لبنان بنادي الجولف لحد 23 آب 3 بعد الظهر، مباشرة على LBCI وال LDC.